السادة الحضور، حيا الله أمسيتكم ومرحبا بكم في هذا اللقاء الفني الثقافي التي تنظمه جمعية سبعة رجال لفن الملحون والتراث المغربي في إطار الملتقى الرابع عشر لفن الملحون التي تنظمه جمعيتنا بمدينة مراكش، والذي يعد افتتاحا لهذه الدورة بشراكة مع الجيل الصاعد في مسرحية ملحمة تربط الفن والموسيقى والإنشاد والتمثيل. إن الملحون فن عالمي لا مادي إنساني، وهذا هو شعارنا لهذه السنة. هذا إن دل على شيء فإنما يدل مرة أخرى على أن الملحون ثقافة الجميع، على أن الملحون ديوان المغاربة كلهم، على أن الملحون تراث إنساني عالمي. تتمينا للمبادرة لمبادرة أكاديمية المملكة المغربية بجعل الملحون فنا معترف به من طرف منظمة اليونسكو. شكرا على حضوركم، شكرا لدعمكم لنا، شكرا لحفاظكم على تراثنا الوطني الذي هو هويتنا. وأطلب من الأستاذة دليلة بجيت فوق لإلقاء كلمة مع الشكر والتقدير. أشكر جمعية سبعة رجال في شخص رئيسها الأستاذ خالد ولد الرامي، وفي شخص أيضا أعضاء الجمعية. وأحب أن أضيف شيئا آخر، بأن عندما أتيحت لي فرصة تدريس اللغة العربية من خلال التلفزيون الإيطالي عبر قنوات الجامعة الدولية بروما في نسختيها معا باللغة العربية العربية، اللغة المعيارية العامية للوصول إلى اللغة العربية الفصحى، وأيضا في النسخة الإيطالية استعملت في أكثر من حلقة الملحون. Ma'a
زورتي عدالك للي خصمت زوج مالك
قبل الصيام يا مالك وانا اغلى مملوك من الفرق مهلوك الى تزورني تتعافى عاداتي لهلكا دج في قلبي واصلك ولا تستني يبقى العار علي رايت الملكة يا مولاتي لذلك العبد كل ما من حسنك وصرارك فتنا الكل من راك وبهاك ليس يضراك لازلت مرجع بالشعرك ياتي المرسل بخبارك فديني بصح بزارك ونقول سعد سعدي وكمل قصدي في يوم مبروك وتحرقي بمتروك جدد الفرح ونغنم ساحة مباركة وناديت الله نصرف من رقام تواك ما معاه شريك قريت لك يا مولاتي لذلك العبد كل ما منا زمان احنا الكمال وما عزم القاك رب الوجود رقاك قلبي فنا وتاه بشوقك والجود من وصاف حقوقك لو كانت روحني معشوقك تفديه من غلالو كيف بديتي ناس عشقوك وفنا وحين فرقوك انتي مسلية وانا بالسهران والبكاء حين طلعت تل صبحك ورماني خلفوك وقال لا يلقي رايس لك يا مولاتي الملكة وكل عبد وكل ما منام الملكة احملت لبالي والجيت صاو الصراك وشاملي سيدراك ونوابغ الصدر دكارك وضعود كاسيو في عقارك وجنود رامي على صوارك وكفوف ناديات كرم بكها ترجع تعزوك وعلى عداك نصروك في حلول والحليل شلا دركوم قوم دارك خلايت فيها جواهرك تبارك الملك سرها يسري قريت لك يا مولاتي الملكة العبد كل ما منك لك حمات المالي وصفت يا من كملت بوفاك شلام حاسم صفاك بالقلب واللسان وصفاك ونفيد بيك من لا عرفاك حتى تودني من عطفاك كافي هديتي بحسانك عسان فوز بعفوك والجود ناس وصفوك لولا سيوف صدق دام العشاق سافك شي والف من لا يوالفك انتي قوت الروح طول راحة فيك رصعت في مديحك حلا طلفات سالكة فيك رقيت وطابعي سلك كم ناس في الغاق وصبت ليك هبت السلام لمقام حضرتك يا تايكة
وجوارح العطاك ناجيك مساكن السلام لازم يحييك خود البيب مني هاد الدر لنباطة مستحقود بديع جهرك والناظم الجال اسمه يوريك ضغرة بلي الحاج حمد سمسام لمداهك كم داعي في الغد لا تخشاه تاب رايدي ضاهي فعال الدماء وحضر وجيبان الناس تام يجادلك بالجود هامسك عشمتو بعريض منو يكسي على رسول طهام عاشق راه انا هي اللي ترد هو خلفني بعيد
ويعفز مر شيخ ولاد ودا ولاد مشي ياكل ما يحصل ويكون بفرايت الولاد وشي حاصل افضل وجعه في الدار هيد النهار ترسل فيضه ويرجع يبيع مقالع الرمله ويخرج خيرك اعالي البحر ويقول هذا الجوال ارجل على مكات حضره وليدي عاشق ما عطاوهمش خريه اللي بغا يتحسن في هذا الوقت يتحسن بشي لا لا بناتي بحالي الربيع قبل والوقت زيان وعلامات الخيل لورا بانو جات الزمان وضحك تغرس السلوان وانك تتفاجا وزال تحزانو وبطايح الزهر على كل الوان تسبي من راها شوفت عيانو والأرض زي أريا مرضوان نعاو صاب السرور سلوانو تحكي عريس وعروسة في الأوان لبست من طوب التباج جيجانو صبحات بارزة تساوي حسان الله جمالها وحسانو عند
درت بعيالي وقوم الزينها ومحسنها تحت كل مكنون طبعي من الصباب فاني وقت الربيع تجدني ما بين الحرج مشطور تنسي الفاد والمعاني واهل الهواي عرفوني ماهر من صحاب الفنون واليوم هزني سلطان الغوان ونطق سلطان الربيع بلسانه دواولي او يا انسان تخطف رياضنا وسوسانه شوف الرياض فاح وزهر الغصان كل غصن يزدي بريح فنانه تيارنا دقا دواع البستان كل عجيب شاسرة الكتمانو وانا علاش ما نزها يا حسان يا من حبك في السيار ديوانو انا في ارضك الخيط مزيان قدرني من راحنا وكيسانو من ارشف كيساني من يجمل ويدو قتلها هكذا المطنون انتكم السلواني وحتى مشيت حلم بشارة يا سراج العيون بالوتر ومعاني والعود والباب وجنكو كمان جاو قانون سهو في بساط العذراء نبي العراس والبقى في ساعة الرضا وسرور في ساعة الرضا وسرور ونشاهد شقيق وجمرة والورد من بين الوزراء والقيقلان والخابور والقيقلان والخابور ونقول يا غزالي صغرى الصاف في جمالك مدرى والكاس بالرحيق يدور والكاس بالرحيق يدور هنا الساكن المضرور هنا الساكن المضرور ناسك يا الريم العذراء سماوك الغزالة صغرى وانا يا سبيغ طفرة سميتك الغزال زهرة شكرا Thank you.
أخاف من الله على جداتي أتي المرسمي واتي
بيك يظهر اسمي يا لالا ام الغيب. أغوي تخاف من الله على جداتي أتي المرسمي واتي بيك يظهر اسمي يا لالا ام الغيب. نايم سلطان الحب ساكن في ذاتي بجيوش رايد مراتي. هلا يما يقوى لو تقول شيليت. هلا يم بحر الغيوان عمرو عاتي فيه القراص نتاتي. هلا يم ورياحو كتزيد شتيت. هلا يملو دقتي من عذاب جراتي تعذرني في غصاتي. هلا يمو سبابي في الغرام بوتيت. هلا يمو اليوم انضرتها نجلاتي بين الريام مولاتي. قلت لها يا قوت الروح غيتني غيت. أغوي تخاف من الله على جداتي آتي المرسمي واتي بيك يظهر اسمي يا لالا ام الغيب. يظهر بيك المكان يا تاج الغزلان بين دواح الغصان باغي تسقيني. يحلى بيك الدنان والحاز نكدان ضيو ديجان والسرور مواتيني. النظرة في بهاك هي تكفيني. أغوي تازهيني يا نزايه وقاتي روحي نيت وتقاتي. أغوي تابش مالك يا تريد البيت. أغوي تساوي بات الشمع في العسكراتي وعلى الدموع مراتي. أغوي تا وحنا متلايمين في حديد. أغويتا والناشت في شعار مياتي قاري وحافت بياتي. أغويتا يسبي العقول كيف نسبيت. أغويتا يا مولاتي ويسي هاتي نصطبتي بنشواتي. أغويتا راح براحة اليوم حبيت. أغوي تخاف من الله على جداتي أتي المرسمي واتي بيك يظهر اسمي يا لالا ام الغيب. نمسى معاك لكن من رضاك باللي يرضاك راه قلبي كيبغيك. زينك ما يطرك فعراب ولطرك عرايا فعراك قدام المليك اتاج الباهيات اسم الله عليك. أغوي تاقدك مقدود صايل مواتي يمس بين دعاتي. أقوي تاوت يوتك كنت عاب نحكيك.
أغوي تساوش بين الكهلال فنعاتي غراش موس مقلاتي أغوي تاو العاجب تركني في تمريت أغوي تاشفت عيونك هالكداتي هما سبب طعناتي أغوي تاو من سحر سحور هات قديد أغوي تعجب العجاب علو جناتي وردات من جناتي أغوي تاوي لعطفو انيت وبريت أغوي تاخذ من الله عالجداتي أتي المرسمي واتي يا يزهر اسمي يا لالا مرغين أغوي تخاف من الله على جداتي هاتي المرسمي واتي بيك يظهر سمي يا للم الغيت أغوي تخاف داتي واتي بيك يظهر سمي يا للم الغيت أغوي تخاف من الله على جداتي هاتي المرسمي واتي بيظهر سمي يا للم الغيث أغوي تخاف من الله على جداتي هاتي المرسمي واتي بيظهر سمي يا للم الغيث
Thank you.
من فاس جبنا لك ربعة لونات لفراجتك
وفراش لالا الزموريه بالزهونه مع الطاسه والكاس الكاس ندخلوا سيد الحباب زين ونسي ديك الدنيا بالعيطه ويا منا نعم يا زين العريس احصل جاي في ديك الخيمه حصله وجاياني بمحله سيري سيري تقلل بي علاش قتلات بيت كامل الزغبية انت ما بقاش لاش كفا خاصكم بزاف وطباخ وخباز يا عقلانين عفا سيرو سيرو تونسو العجولة في الكوبلة يا ولد عند الشماك بيا حاجبة جبدة بيا تروما الأزهر هجوم أطلق كان سرح كبوس قيل عشاق صاغ يا لالا اخدر كان سرح كبوس قيل عشاق صاغ يا لالا على جمالي كان تخمر لاجلي العراقي لاجلي العراقي على جليل يا مراس محبوبي بعد فراقي هادي ما بعد فراقي وابعد في سلطاني ديار ماقي عني صدر مق رزين بوسا قراقي وشرق نور وشرق بعد الزورة بغى ملاقيتي بسرور الشوق جاي مكتب نصرفو باقي لكن بعد الفراق الله يجمع ويلاقي الله يجمع ويلاقي وابعد في سلطاني ديار ماقي عني صدر مق رزين بوسا قراقي وشرق نور وشرق بعد الزورة بغى ملاقيتي بسرور الشوق المكتب نصرفو باقي لكن بعد الفراق الله يجمع ويلاقي الله يجمع ويلاقي هاتنا روحي الشقفة نرمي حملو تاقي ونرمي حملو تاقي ونقيمو فرجة ريقة بالآلة ونغام ناسقة ونساقيتي مدام العشاء شكرا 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 Thank you.
نشوفوا المغربيات علاش قادين افقها في اللغه وهو القناة تراث الامه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. مرحبا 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 بصحاب المغرب. انا ادخل سيدي كسبتك لنؤنس عروسك تمريم المحترمه. مرحبا مرحبا. ولكن قبل ما تدخلوا سمعنا شي حاجه. جنبوا مسامعنا إذا تأكد من حسن أدائكم للمهام الحنية وحسن المغمى. أمولاتي والحب والهوى والعشق ونار الغرام من حال الصباب في عضايا قامو كل واحد دار مقامو جدي وضحى حسامو معاسامو تعنو يزيد جراح دامي وفي غرد هاد الدامي غير ملكة عقلي بجمالها الخت عنوابه بالمرحمه. ارحمي يا الله عقلت رحمه
حامي من جفاك تنسقامي في القهر وانت مسليا رفيا غزال فاطمة امتى نشوف قدك ما يسكى علام منو الياس والريحان تعلم الشعر الغصيق مظلم كغراب عليك مرسام متزعب جبين كيلوع من جبين هلالي كان جود الختامي والحواجب النونين معرقين جفار بغير مدام نايمة ارحني يا راه تقلع قطر حامي شفاك طنس قامي اسم القهيم والتنس اليا رفيا غزال فاطمة ان جيت جودي لي بالمرام رد الربعين فوح عليا بنسيم وقت نرى وجهك لوسيم فاطمة قبلي عبد خديم قلت ري قبلت كتوم حياة غلامي لا ظن تبقى ضامي فحق نهدي حتى نهدي كيوسف حضرت شف في حرقة تضمى جات الملف رايت المهاشامي ناوية تزور رصامي نحفات بتياب رفيعة وجات مي كل ياسام نعمة عمني ننظر تزينها بنيامي قلت مصميم غرامي كان هذا يقضى ولا منام عهدي بالشمس قبيلة في السماء الساعة لاح مرها فرصامي كاسورة الأدامي والخليلة تضحك حتى تطيح قل أنا الغزال فاطمة لهلة سليمة كان هي بسلامي واسمي الترز ختامي قل قال إدريس بن علي المالكي سلبت لي الغزال فاطمة بقت نسقامي وفي الغزال فاطمة بكتنس قامي قهي والجنس اليوم وفي الغزال فاطمة يا راح تعقوق رحامي بكتنس قامي قهي والجنس اليوم وفي الغزال فاطمة يا راح تعقوق رحامي بكتنس قامي قهي عرفي الغزال فاطمة بدت نسقامي هاي رفيا الغزال فاطمة شكرا.
صاحبو يعرف علاش يا الجفيس تديك المشهور لنا وبزيارتو يوفي يصير الطرفو مضنت بالخير ما تكفي يا مصراج مازالي دور بي عيال شافي خوفي عليك وفيني وكان غلب الصوت كل جواب ياك تشوت كل جواب ياك تشوت كل حرازي العزيز يا تدخل
واش عند الميت ما يدي قدام غسالو. سيري سيري سبقيني تي حاجه بها القبه وسميه دابا خط عليكم انا واش ناخذ الريحه نشكو شويه اشوفي هذيك عينين الزلموميه. اه مرت عليا زي السنيه. زي السدائر الحميميه. زيدي حجاب اخر. زيدي حجاب اخر. سوان الشيخ. وحتى يقطع والقهوه المبيه. حتى القهوه مزلان عام يا سلك حلالي وصرا كشكشالي كنزيد الحراره الزيه. ما قلتيليش العباس كي بغيتي الحجاب عراقي ولا حجازي طارزي ولا تراك بالشماركيه. نزلي الشينوي باش حنا نشوفوه. هو ما يشوفنا كيف الشيخ هذا صلاة السبت في الفازان واش بغاو هذيك يخبروا قدامي ولا شي عليك بهذيك الكمية؟ آه يا غالية. السلامة سيدي السلامة وخلي الكمية. أما حباب أما حبابي كالشيخ فهمتي لا خالية زيد حنا زوين سمويا حبابي زيد محباب سلام الحبايب أتلت أزهوى ومرحا من هواهم منا الساحين اركب خيل والبنات وكيسان الراح أزهوى ومرحا هركوب الخيل والبنات وكيسان الراح عشقي في الزين نصحى غيوان وجراحي كانت سالو يعدول عن زينات الدوا يوم نعطفو بسماحة جاو يزورو مرقاحي صابوني مليعت الهوا سكران بلا راح قلت لكم سبت الراحة على وصولكم طب فراحي اجي والهنا نخدروا شي كيسان ملاح لا تزوى ومراحا هو هما نساحي ركوب الخيل والبنات وكيسان الراح يا سيدي بهم طبت سلوى ونزح سقام هم البنات والكيسان بزهو والسرور والسلوان خبصات صوتني مزيان والعود والرباب يجاو بصاحة بالمايا والكباحي سمح صوت يا رب فوق من عبر الدواح لا تزوى وراحة يا سيدي وركوب السراتة والفرجة والمدام وبنات الهوى والحال الولعات بالقنصار
هاتي ليك كن هلال من فوق خدها يا قوتا وضاحا هاو قمر ليل تواحي ولا شمس الضحى الى تاك تعلم طاع لك زهوى وراحة يا سلام يا سيدي هما زي الدنيا ما فيها كلام سعدات ملوك فسعدو وبالمنى بالقصدو والله بنصر ودو هم علم ليه بات مسلي في راحة ما يسحى من الماحي حتى يعفو خلقي جواد وسماح لا تزهو وراحة من وهم نساحي ركوب الخيل يا سلام من زون زي شلايان يا معشق من حسان يا مقهرت من درعان أما عمقت من درعان يوم المشال يا بخيولي طفحا راك بعودي بسلاحي وبنات الحي كتبايع من كل سطاح لا تزهو وراحة من وهم أنا شو مليحت وندري أما عييت ما نخفي جيش الغرام ضاير بيه لكن جلت لهل المعاني برجاحة ندريهم من ترجاحي هذا صح المقال خدوا من غير مزاح لا تزوى وراحة من هواهما نزاحي يا سيدي يا سامع القصيدة خطر زندان غني وقولها بجهار قل مغرب النجار دوقي وصاحب لي دمار حاضي مروسي بان رباب قباحة لا ناوي غير صلاحي عملت كلي في خالقي جليل الفتاح لا تزهو وراحة من هواهما نساحي ركوب الخيل والبنات ركوب الخيل والبنات وكسار الراح زين صحا غيوان وزاد جراحي كان سالو يحدو لعن زينات الدواح اللهم راحا من هواهم انا ركوب الخيل والبيات وكسان الراح اللهم راحا من
وانا ساحل ركوب الخيل والبنات وقصاد الراح وانا ساحل ركوب الخيل والبنات وقصاد الراح وانا ساحل ركوب الخيل والبنات وقصاد الراح وانا ساحل ركوب الخيل والبنات وقصاد شكرا شكرا وتحية لكل الجمهور الكريم تحية خاصة لفرقية الفرقة الموسيقية سبعة رجال السلام على الحبايب
رسول الله كشفينا يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله ثقات بهذه الرساله الشعر
في روما، وهي السفيرة ديال سبعة رجال في روما، هذه يصورونها كثير. الأداء الأنصاري في دور المدعوين والمدعوات جميلة غفران ياسين، ياسين فين سي ياسين؟ ياسين هرب. في دور نرصات، نرصات خديناها من القصيدة ديال الشيخ وجهو جلطبية الرومان الأزرق، الرومان الأزرق، وطبعا هذه محاولة لتوظيف هذا النوع من التعامل البطولي مع رموز شعبية. في دور الأرصاد توفيق أيت بلع ويوسف حمزي، في دور الحراس سعيد روفيس، في دور الأم، أم عاشق الفنانة خديجة حوديك، في دور العاشقة أو الريم الزمورية كما أسميناها رجاء حمومي، وطبعا في دور عاشق وبغيتكم تسكتوا لي طويل يونس. بادرة الشابة الجميلة وهو تيعطي هدية لعالم الملحون، المجال ديال الملحون بصراحة أثر فيا كثير على أنه أدى هذيك السلابة رغم الإيقاع ديالها الصعب. هنيئا لك. أنه الملحون راه ماشي حكر على شي حد، راه إلا عطينا المجال للشباب ديالنا راه يديروا العجب. في دور صديق عاشق والفنان اللي عهدي به 40 عام، في دور التقيت به في هذا العمل وانت مشكورا، من 1971 كانت معايا في الجديدة في مسرح البلدي وأجاز، والآن باقي تثبت على أنه المسقوط راه باقي شاب ما شابش هاي خليفة عسكين. في دور الحاجبة واللي بصراحة نعترف على أنها فاكهة من الفواكه التي أعتز بها، جات معي العمل المسرحي في الجامعة في 2007 والآن أشد على يدها وتنقول لها إنك أخذت الطريق فتابني أمال وعتمان. طبعاً كان من وراء هذا العمل جيوب الخفاء، الشكر والفوز لإدارتها لهذه الدرجة ولمنظمتها المدارية أنني نصف سعداء. حارس ستيجة لتطلع على هذا والطاقم التقني جلال ووليد شكر لهم وعلى راس هذا الدار الصديق والاخ الاستاذ حسن منصور.
أيوب بن حيوب. وطبعا زين المجموعة بس
عمرني ما لبستك شيطان تلوي تضامنا مع المرأة. شكرا لكم جميعا، وإلى الملتقى إن شاء الله تعالى بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.